أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي إلا بالله ولا توكلي ولا اعتصامي إلا بالله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها تقدست أسماؤه وعظمت آلاؤه وجلت صفاته، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا إلى الله محمد رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فاللهم جزيه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأحبة الأكارم، إلى مجلس آخر من مجالس اللمح البدرية في شرح المقدمة الجزرية. وقلنا قد أتممنا والحمد لله أولا وآخرا ما تعلق بباب صفات الحروف، هذا الباب العظيم الذي يأتي عقيب باب المخارج، ويكونان معا كمثل الركيزتين اللتين ينبني عليهما علم الترتيل وعلم التشويد. بعدهما مباشرة تحدث الإمام الجزري رحمة الله تعالى عليه على باب نظري. هذا الباب هو ميزان علم الترتيل، وهو القانون العام الذي يحكم علم الترتيل، وكأنه مقدمة نظرية لا بد أن ترتد إليها جميع الأبواب تأصيلا وتنظيرا وتنزيلا. إنه باب أحكام التجويد وباب معرفة مسمى التجويد والمقومات التي يقوم عليها هذا العلم. إذن قول الناظم رحمة الله تعالى عليه باب التجويد، قلنا دائما باعتبار محذوف تقديره هذا باب التجويد، فالهاء للتنبيه وذا اسم إشارة مبني في محل رفع على الابتداء، وباب خبر وهو مضاف والتجويد مضاف إليه. قال شيخنا رحمة الله تعالى عليه ونفعنا وإياكم ببركات علمه: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح من لم يجود القرآن آثم. إذن قبل أن يبدأ بالحقائق والماهيات بدأ بالأحكام، لأنها أهم شيء علينا أن نركز وأن نبين قيمة هذا العلم، وقيمته إنما تظهر من خلال تعبد الله عز وجل للأمة به. لذلك قال: والأخذ بالتجويد حتم لازم. والتجويد أصله من الحسن، نقول شيء ذا جودة أي ذا حسن، وشيء جيد أي شيء حسن. أما من حيث الاصطلاح فهو اسم من أسماء علم الترتيل، فنقول التجويد ونقول الترتيل. تمام؟ لذلك هو قراءة القرآن قراءة صحيحة بإعطاء كل حرف حقه ومستحقه، كما هو شائع في تعريفات أهل العلم، ولكن سيأتي في الأبيات تباعا بإذن الله مقومات هذا التعريف بالتفصيل وبالتدقيق، سنقف عليها بإذن الله. يهمنا الآن حكمه. قال: والأخذ بالتجويد حتم لازم. من صيغ الوجوب عند الأصوليين الحتم واللزوم، فنقول هذا فرض وهذا واجب وهذا حتم وهذا لازم. وهو يشيرها هنا إلى أن هذا العلم من حيث تطبيقه على كتاب الله عز وجل فرض عين حتم لازم. وأكد هذا الحتم وهذا الوجوب وهذا اللزوم بقوله: من لم يجود، وفي نسخة: من لم يصحح القرآن آثم. طبعا ها هنا هذه ثمرة الوجوب أو ثمرة الإيجاب عند الأصوليين، لأنه يترتب على تركه العقاب ويترتب على فعله الثواب. فمن ترك ترتيل القرآن كما أنزله الله على نبيه بالهيئة المتلقاة عن الحضرة النبوية العربية الأبجدية الأفصحية يكون وقع في الإثم، ولكن هنا إثم دون إثم. ترتيل القرآن بمعنى قراءته قراءة صحيحة وفق قواعد اللغة العربية، هذا واجب حتم عين على كل مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فلا يجوز الزيادة بحرف ولا إنقاص حرف ولا تغيير حركة في كتاب الله ولا غير هذا. وبالتالي نقول القواعد العامة التي لا تقوم قراءة القرآن إلا بها،
هذه هي المقصودة بالحتم اللازم التي هي فرض عين على كل مسلم. لذلك قال شيخنا: من لم يقرأ، من لم يجود، من لم يصحح القرآن. وليس معنى تصحيح القرآن تصحيح ما فيه من الأخطاء، لأنه كلام منزه عن كل نقص وعن كل عيب، وكلام الله عز وجل، وهو صفة من صفاته عز وجل، وبالتالي كل الكمال فيه. ولكن المقصود بالتصحيح يعني من لم يقرأه على الهيئة التي أنزلها الله على نبيه، بحيث يحافظ على طريقة التلقي المعهودة في كلام العرب، دون حذف حرف منه ولا زيادة حرف فيه ولا تغيير حركة منه يتغير بسببها المعنى، وهو ما يسمى باللحن الجلي. فهذا الإتيان به حرام، الصلاة به باطل على أصح الأقاويل عند أهل العلم، ولا تجوز القراءة به أبدا، والوقوع فيه معصية وإثم. أما التصحيح بمعنى التدقيق في الدقائق التي لا يعرفها إلا أهل الاختصاص الذين لهم فضل التأصيل لهذا العلم، فذاك فرض كفاية إذا قام به بعض من الأمة ممن اصطفاهم الله في قوله: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فهو فرض كفاية يتعلق بعموم الأمة من أهل الاختصاص في هذا المقال. وقد أشار شيخنا الإمام ابن الجزري رحمة الله تعالى عليه إلى هذا المعنى فقال: ولا شك أن الأمة كما أنها متعبدة بإقامة أحكام القرآن وفهم معانيه وإقامة حدوده، فهي متعبدة بتصحيح حروفه أو بتصحيح ألفاظه وإقامة حروفه. هي متعبدة. إذن كما أن الله تعبدنا بفهم القرآن ومعاني القرآن وإقامة حدود القرآن وتطبيق أحكام القرآن، تعبدنا بتصحيح ألفاظه وإقامة حروفه على الصفة المتلقاة من أئمة القراءة المتصلة بالحضرة النبوية العربية. شوفوا كلامه: المتصلة بالحضرة النبوية العربية الأفصحية، والتي لا يجوز مخالفتها ولا العدول عنها إلى غيرها. لا يجوز مخالفة هذه الهيئة وهذه القراءة المتلقاة عن رسول الله، عن أصحابه، عن جبريل، عن رب العزة، والتي أخذها أصحاب رسول الله ونقلها التابعون وتابع التابعون ثم أئمة أهل الأداء والقراءة، ثم تلقتها الأمة جيلا عن جيل حتى وصلت إلينا بالتواتر بالسند المتصل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فالله عز وجل كما تعبدنا بفهم المعاني وإقامة الحدود والأحكام، تعبدنا بالتلاوة للقرآن وفق هذه الهيئة العربية المتصلة بالسند إلى رسول الله عن جبريل عن رب العزة سبحانه. ثم هذا العلم طريقة تلقيه أصالة تكون بأمرين اثنين: بهذه الهيئة، وهو ما يسمى بالرواية، أي بالسند المتصل إلى رسول الله. كل حرف من حروف القرآن أخذناه سماعا عن شيوخنا عن شيوخهم إلى رسول الله عن جبريل عن رب العزة. وسينبه إلى هذا لذلك قال: لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل. إذن وجه الوجوب في المحافظة على هذه الهيئة التي أنزلها الله على نبيه وأقرأها جبريل لرسول الله، وكان جبريل دائما يذاكر القرآن النبي عليه الصلاة والسلام ويقرأه النبي كما أقرأه إياه جبريل. هذه الهيئة أنزلها الله على نبيه، بل أمره بها فقال: ورتل القرآن ترتيلا، وقرآنا فرقناه على الناس لتقرأه، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث، كما قال الله سبحانه وتعالى: وهكذا منه إلينا وصلا. إذن كذلك كما قلنا تلقاه الصحابة عن رسول الله بتلك الهيئة، وهم تلقاه عنهم الأئمة من أهل القراءة والإقراء بالسند المتصل جيلا عن جيل، حتى يبقى إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، مصداقا لقوله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إذن فهنا عندنا طريق التلقي بالرواية، وهو الأداء والسماع والأخذ من أفواه الرجال، وعندنا بالدراية أي تعلم الأحكام. فكل قارئ قبل أن يتلقى الأحكام رواية وتلاوة وسماعا وأداء عليه أن يتعلمها دراية بفهم أحكامها وضبط قواعدها وأصولها وفرشها وسائر أحكامها، حتى يتمكن من بلوغ مرتبة الإتقان. ثم بين أيضا وجوه اعتبار الوجوب والحتم في كلام الله، في قراءة كلام الله، وهو أيضا حلية التلاوة.
التلاوة أي القراءة الصحيحة للقرآن. وقد سئل علي بن أبي طالب عن قوله تعالى ورتل القرآن ترتيلا، فقال ترتيل القرآن تجويد الحروف ومعرفة الوقوف، أي تحسين النطق بالحروف على الهيئة النبوية الحضرة النبوية المتلقاة بالهيئة العربية الأبجدية الأفصحية الصحيحة. تمام. إذن ومعرفة الوقوف، لأن الأصل في فهم المعاني أن نعرف أين نقف وكيف نبدأ، وهو أيضا الحلية. والحلية ما يتجمل به، كل ما يتجمل به الإنسان ويتحلى به ليظهر في أبهى هيئة وأحسن هيئة نسميها حلية. فترتيل القرآن وتجويد القرآن والأخذ بتلك الأحكام هو ماذا؟ هو حلية تلاوة كتاب الله وزينة الأداء. لاحظوا عندنا التلاوة والأداء والقراءة كلها من الألفاظ التي إن اجتمعت افترقت، فإن افترقت اجتمعت، وهي ها هنا اجتمعت فافترقت معانيها بتفصيل بسيط. فالتلاوة معناها قراءة القرآن وفق تحقيق الأحكام وضبطها، والأداء معناه التلقي والأخذ والقراءة من أفواه الرجال، والقراءة معناها القراءة الأصلية البسيطة العادية التي يقرأ بها الإنسان القرآن بأحكامه، يقرأها يعني سواء كانت القراءة بالتحقيق أو كانت القراءة التدوير أو كانت القراءة بالحضر، كلها هذه المراتب الثلاث يعني بتؤدة ومكث وتحقيق وتحسين وضبط وإتمام وإكمال نسميها التحقيق. ثم تأتي مرتبة التدوير أي التوسط بين، ثم تأتي مرتبة الحضر أي القراءة بسرعة مع مراعاة الأحكام فيها. فتنبهوا يرحمني الله وإياكم. إذن هذه نسميها مسوغات الإيجاب والحتم في ترتيل كتاب الله عز وجل. ثم بعد ذلك شرع في الحقائق فقال وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله مكملا مكملا، كلاهما من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف. إذن ما هو ترتيل كلام الله، وما هو التجويد، وما هي القراءة التي بها يتم هذا الوجوب وهذا الحتم؟ إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها. إذن قراءة القرآن قراءة صحيحة بإعطاء كل حرف حقه، أي مراعاة الصفات اللازمة التي لا تنفك عن الحرف بحال من الأحوال، كصفة الشدة وصفة الجهر والهمس والرخاوة والبينية والاستعلاء والاستفال والانفتاح والإطباق، ماذا نسميها؟ والصفير مثلا، والتكرير والانحراف ماذا نسميها؟ والاستطالة في الضاد نسميها صفات هي حق الحرف بمعنى لا تنفك عنه. لا يمكن أن نتخيل الجيم بدون جهر ولا بدون شدة، ولا يمكن أن يتخيل الجيم الساكنة بدون قلقلة، ولا يمكن. إذا مراعاة الصفات الأصلية التي لا تنفك بحال من الأحوال ماذا نسميها؟ نسميها بحق الحرف. ثم عندنا أيضا مستحق هذا الحرف أي الصفات العرضية التي تعرض للحرف عند ثبوت بعض الصفات الأصلية. فإذا ما وجدنا حرفا مستعليا فإن هذه صفة هي حقه، أي صفة أصلية تنتج عنها صفة عرضية لازمة كأنها لازمة عن تلك الصفة، هي صفة التفخيم. فكل حرف مستعل مفخم، وكل حرف مستفيل مرقق. كذلك الصفات التي تتجاور بمجاورة الأحكام عند تجاور الحروف بعضها ببعض كالإدغام وكالإخفاء، وإن كانت هي أحكام ولكنها أيضا من حيث ارتباط الغنة بالصفة باعتبارها صفة من صفات الحروف يمكن أن تلحق بهذا الباب أيضا. فالغنة أيضا هي صفة عارضة تعرض للنون والميم في أحوال معينة، ويقصد بها الغنة الزائدة عن الغنة التي لا تقوم ذات النون أو الميم إلا بها، كلها تدخل تحت مسمى المستحق. فكل نون مدغمة تستحق أن تؤتى فيها الغنة بمقدار حركتين اثنتين، وكل ميم مخفاة، وكل نون مشددة، وكل ميم مشددة، وهكذا يرحمني الله وإياكم. إذن إعطاء الحروف حقها فهمناها الصفات الأصلية، مستحقها فهمناها وهي الصفات العرضية. الآن عندنا أمر آخر، ورد كل واحد لأصله، رد الحروف إلى أصلها أي إلى موضعها ومخرجها الصحيح الذي نطقت به العرب ذاك الحرف منه.
وبالتالي فقبل أن نراعي حق الحرف ومستحق الحرف علينا أن نراعي رده إلى أصله. عندما نرد الحرف إلى الموضع الصحيح والمكان الصحيح الذي يخرج منه سيخرج سليقا سليما كما نطقت به العرب، ورد كل واحد لأصله أي المخرج الصحيح الذي يخرج منه ذاك الحرف، واللفظ في نظيره كمثله. إذا كذلك نقطة مهمة جدا من مقومات ومن مقدمات علم الترتيل التي لا يقوم إلا بها مراعاة ميزان الحروف، فكل حرف هو ميزان في حد ذاته. الواو لها ميزانها، النون لها ميزانها، التاء لها ميزانها، فكيف إذا اجتمع الحرفان مثلا في كلمة واحدة؟ مؤمنون، علينا أن نراعي تلك الواو الأولى كما نراعي الواو الثانية، كذلك نراعي الياء كما نراعي الياء، فاللفظ في نظيره كمثله يقصد به الحرف في ذات الكلمة، وتقصد به الأحكام التي تتداور وتتراوح على الكلمات القرآنية كمثل المدود، فعندما نقرأ المد المتصل بمقدار 6 حركات عند ورش نحافظ على ذاك الطول في جميع الأوجه، عندما نقرأ العارض للسكون بمقدار التوسط أي 4 حركات نحافظ عليه في جميع رؤوس الآي ب4 حركات، عندما نقرأ كذلك التقليل ذوات الياء عند ورش بين نحافظ على نفس الهيئة في الإمالة أي في التقليل الإمالة الصغرى بنفس الطريقة. هكذا نكون قد أدينا ما يسمى بالميزان الصوتي لكل حرف ولكل كلمة ولكل حكم من أحكام الله. إذا اللفظ في نظيره كمثله يتعلق بالحرف في الكلمة، ويتعلق بالكلمة داخل الآية، ويتعلق بالحكم الذي يتعدد في الآية أو في الآيات أو في أثناء القراءة، كلها لا بد أن نطبق فيها قاعدة واللفظ في نظيره كمثله. ثم بين أيضا من بيان أو من وجوب الإتمام في تحقيق الترتيل تحقيقا كاملا مكملا ومكملا. مكملا إشارة إلى القارئ، ومكملا إشارة إلى التلاوة، أي حال كونك مكملا أو حال تلاوتك كاملة وافية من غير ما تكلف. التكلف نوعان، والتكلف من الكلفة وهو المشقة، وأصله هنا التنطع المنهي عنه والتشدق المنهي عنه، وكل زيادة تجاوزت الحد فهي مردودة شرعا في ديننا، هذا هو الأصل، فكيف في كلام ربنا سبحانه وتعالى؟ فالإنسان عليه أن يقصد إلى تحقيق الأداء وإلى تحقيق الكمال في التلاوة وإلى تحقيق الحركات وتحقيق المخارج وتحقيق الصفات، هذا نسميه التكلف المحمود. عندما يكون طالب يقرأ مثلا الغنة وينقص فيها نقول كمل الغنة، وكمل مثلا الشدة في الجيم، وكمل مثلا الهمس في التاء، هذا معناه إتمام وتحقيق الصفات وتحقيق المخارج وتحقيق الأحكام وتحقيق الحركات وهكذا، فهذا محمود. المذموم ما هو؟ مجاوزة الحد والزيادة عن الحد المحدود شرعا، فهذا هو المنهي عنه، وكل شيء تجاوز الحد خرج عن النطاق المقصود شرعا. لذلك فسر هذا التكلف فقال باللطف في النطق. إذن هذا نسميه تكلف محمود، يعني التيسير والسهولة وعدم التنطع وعدم المبالغة مما ابتلي به أصحاب المقامات ممن يجاوزون الحد في الأحكام وفي الألفاظ، حتى ربما قد يتغير المعنى، نسأل الله العافية والسلامة، فهذا لا يجوز ولا ينبغي أن نقرره ولا ينبغي أن نوافق عليه، لأنها كلها ما ابتلي به الناس في هذا الزمان من إدخال الأصوات الغنائية للأسف الشديد، فهذا من التكلف المنهي عنه. وإنما الأصل في قراءة كلام الله أن يقرأ بيسر وإتقان وتصحيح وتحقيق، لذلك قال في الأخير باللطف في النطق بلا تعسف. ما معنى باللطف في النطق بلا تعسف؟ والتعسف مجاوزة الحد، هذا هو المعنى الحقيقي للتعسف، مجاوزة الحد في كل شيء. فعندما نتجاوز الحد المحدود في الأحكام وفي الصفات وفي المخارج وفي الفرش وفي كل شيء نكون قد وقعنا في المحظور. ونواصل بعد الفاصل بإذن الله سبحانه وتعالى. إذا نعود بإذن الله عز وجل لإتمام هذا الباب الذي هو وإن كان بابا نظريا إلا أنه من أدق الأبواب ومن أهم الأبواب، لأنه كمثل القانون العام والمرجعية العامة لكل أحكام الترتيل. إذا وقفنا عند قول الناظم رحمة الله تعالى عليه باللطف في النطق بلا تعسف. إذا ما كان اللين واللطف والتيسير في شيء إلا زانه، وما كان التنطع والتكلف والتشدق والتعسف في شيء
إلا شانه. ولله در الإمام السخاوي رحمة الله تعالى عليه حينما يقول في قصيدته المسماة عمدة المفيد وعدة المجيد في معرفة التجويد، يبين لنا قيمة الأداء الحقيقي والإتمام والتحقيق الحقيقي والنهي عن التشدق والتكلف والتنطع المنهي عنه، فيقول: يا من يروم تلاوة القرآن ويرود شأو أئمة الإتقان، لا تحسب التجويد مدا مفرطا أو مد ما لا مد فيه لوالي، أو أن تشدد بعد مدك همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران. لاحظوا قمة التصوير، أو أن تلوك الحرف كالسكران. وهذا التشدق نراه دائما للأسف الشديد في كثير من طلبة العلم، حين تراهم يتهوعون ويتلوكون في الأداء، تحسب قراءتهم كأنهم سكرى والعياذ بالله وما هم بسكارى، ولكنه التشدد والتنطع الذي يوصل إلى هذا الأداء الركيك وإلى هذا التعسف المنهي عنه شرعا. إذن لا تحسب التجويد مدا مفرطا أو مد ما لا مد فيه لوالي، أو أن تشدد بعد مدك همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه من فاه بمعنى تكلم، أو أن تفوه بهمزة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك طاغيا. للحرف ميزان، لكل حرف ميزان، للدال ميزانها وللتاء ميزانها وللجيم ميزانها وللهاء ميزانها. للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان. إذا لا تبخس الميزان ولا تخسر الميزان، بل أتمم الأداء وأوفي الكيل والميزان في كل حرف من كلام الله عز وجل دون تشدق ودون تنطع. ولا تحسب التجويد أو الإتقان هو ذاك التكلف أو اللوك بالحروف لوكا فيكون حالك كحال السكران والعياذ بالله. وشر تمثيل مثل به الإمام السخاوي وهذا التمثيل، نسأل الله لنا ولكم العافية. إذا ختم شيخنا هذا الباب بقوله: وليس بينه وبين تركه، أي ليس بين التجويد وتحقيقه وإكماله وإتمامه، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. ولله در من قال: الترتيل هو رياضة الألسن والتجويد هو رياضة الألسن. فكما أن العضلات لا يمكن أبدا أن يستقيم أداؤها ويحسن أداؤها إلا برياضتها دائما حتى تكون في حالة نشطة، في حالة حركة دائمة، في حالة ثبات وأداء، كذلك اللسان هو عضلة الأداء. على الإنسان أن يكثر من التطبيق، من التمرين، من التلاوة، من القراءة. على الإنسان أضعف الإيمان أن يجعل له كما له ورد في حفظ القرآن وفي مراجعة القرآن، أن يكون له ورد في ماذا؟ في تحقيق وإتقان التلاوة كتاب الله عز وجل، ولو ثمن ولو ربع يوميا يقرأه الإنسان بالتحقيق والتحسين والأداء، فتتحسن تلاوته بإذن الله عز وجل، لأن برياضة اللسان تتحسن الأحكام ويحسن الأداء، ويصل الإنسان أو يبلغ الإنسان إلى مقام الإتقان الذي قصده المولى عز وجل في قوله: ورتل القرآن ترتيلا. كانت هذه بعض اللمح البدرية التي أردنا أن نقف فيها على هذا الباب العظيم. وأي باب؟ إنه باب تعريف وضبط ومعرفة أحكام تجويد القرآن العظيم. إلى مجلس آخر من هذه المجالس المباركة، نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته.